سيدة زينب تصلي من الليل لحد صلاة الفجر، ونامت بصحن الدار. الحسين راجع من المسجد لقى السيدة زينب واصلتها الشمس في عليها لحد ما قعدت. قالها نومتك عزيزة وما قعدتك. فاتت الايام والسنين والحسين على رمضاء كربلاء بهاي الشمس. اجت وفيت له وتقول له حل وقت الوفا وتطلبني دين فياي، بس الفرق شاسع بين ذيك وهاي. من فيت حتى استلم بالناب، ومن فيتك ردتك تقوم وياي. حسين ويا حسين اعطيتني الخوة ردتها وياك، بس بقطع راسك خذت منه هواي. حسين اعطيتني الخوة اللي ردتها وياك، بس بقطع راسك خذت منه هواي. هاليوم شلون بزينه، هاليوم شلون بزينه، والبيرغ اليوم شلون بزينه.